موسى ضروري. طيب، تبارك الله، شوفوا شوفوا، ما شاء الله، شوفوا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، الصحه، لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن، احسن حال. الفيديو من الجبال، شوفوا الطبيعة غزاله ما شاء الله، ولكن الحال هذا الشتاء ما شاء الله. والله الا خوتي جيت غير ندير الوالدة باش تمشي تصوم معايا رمضان، ما تبقاش بوحديتها، وهو حصلنا في الشتاء. في الصباح طاحت، ودابا شوفوا الجو ديال الشتاء، وجبرتوني كنعطل الغدا، عاد غادي نتغداو ان شاء الله ونمشيو نشوفوا واحد الطويجن ديال الحوت زوين ان شاء الله. شوفوا مزال كيطيب، هانتوما على الفاخر. شوف، كيعجبني ملي نجي عند الوالدة نطيب الغدا على الجمر، على الفاخر. هانتوما شوفوا شوفوا، تبارك الله كيطيب. عرفتي علاش كيطيب هكا؟ حقاش الريح والفاخر كي ودغيا كيشعل. شوف، ما نعرف اي معاهم، واقيلا في البيت ليه هنا، انا نعيط له. شوفوا عبد الله فين مشى؟ تبارك الله، بدات الشتا كطيح، هانتوما شوف. وما شوف الحسا كيضوي واحد اللمبه، شوف واحد اللمبه. شكون باقي هاد اللمبة باقي عندك؟ يشوفوكم الناس. احتفظوا على هذا التراث هذا، ان شاء الله باش نرجعوا ليه ما ننساوش. الله يستر. هادشي علاش كنت احتفظتوا. فمك كيفاش غنقول لك؟ الله يحفظ يا سيدي. ايوا. ربي. دبروا راسكم. حنا خصنا الاحسن. شوفوا اللوينبه ديال الجبل، الريح الريح الريح، تبارك الله. شوفوا الريح تبارك، شوفوا شوفوا، ما شاء الله على الشتا. شوفوا. شوف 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 شوف. كتعيط لي ما تجيوش. انا عطيتها تاكل، عطيتها الحوت، غير باقا ها. ما شبعت واقيلا. هي انا. نوريكم واحد القبيطه ديال الرند، شهيتكم، شوفوها غزاله، علقاتها لي ما فات السريجه. ها. الرند ملي جبتي من الرند؟ ها هو. ها هو معلق. المولي عبس. ياه، الله، راني ما نسالك، مشيتي لمولي عبد السلام وجبت الرند. ايوا زولت من الراجل. زولتوني ولا شريتو؟ سقفه. الله الا قالت لك زولات ديك اللي يكونوا في الطريق يبيعوه هي. قلت له انا دقه، قال لي ها. ايوا مزيان. بشحال؟ قال لي شحال ما عطيتني. شنو قلتي له يما؟ شنو قلتي له؟ قلت له ناس مش نخلصك، هو الغلط هذا وجدي وتينا ما ايوا الغابة باباك وجدك. بيع ويشري فيها. وهو دخل يقطع وانتينا عاجبرتها مع الطريق. الله على طريق ما عرفت انا فين. ايوا كيبيعوها مع الطريق مساكن، كيقطعوها، وهذه كيترزقوا الله فيها، ماشي مشكل الا خلصتيها ب6 دراهم. انا ما خلصت. او عبد الله خلص وقلتي. هذيك الستة ديال 12. 3 دراهم، ايوا مزيانه، 3 دراهم القبيطه هذه، 3 دراهم راه مخيره، راه في طنجه كتباع حتى. انا منه. يا من انا. ايوا تبارك الله، 3 دراهم راه فابور كيبيع الله. ودي مناتي. ان شاء الله دابا غنديك معايا باش نطيبوا بها في رمضان ورقة سيدنا موسى ضروري. طيب، تبارك الله، شوفوا شوفوا، ما شاء الله، شوفوا تبارك الله. طيب لا حصلنا في هذا الشتاء، حصلنا الصراحه. جيت ندي على الوالدة باش تصوم معايا رمضان، دابا شوفوا تبارك الله الشتاء، ما بغيناش منين ندوزو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الله يرحمنا قد النفع يا ربي. يعني شوفوا شوفوا، هذيك كتشرشر في الارض. اوه أها. شوف، شوف. هذه عاوتاني درت قبيلاتي ساعة كتشرشر في الارض. شفتوا هاد مخيرين هادو، مزيان التدواش ومزيان التصبيك، كيخرجوا الحوايج كيشعلوا. الله هيلا ها هو الطويجين موجود دابا تبارك الله. شوفوا دابا غادي نتغداو وباش ندي الوالدة ونمشيو بحالنا ان شاء الله. والشتا تبارك الله، الشتا الشتا ما شاء الله. المهم كان هذا هو الفيديو ديالي، المشية ديالي للجبل، مشيت للدار ديالنا نجيب الوالدة وشاركت معكم الاجواء ديال الشتا تبارك الله، الخير كطاح ديال الشتا في هذا النهار المبارك. والصراحة عجبني الحال، الاجواء ديال الجبل غزاله غزاله ما شاء الله ما شاء الله. الانسان ملي يشبر العطلة يمشي للجبل، احسن حاجة يدوز رمضان تما الا بغا كلشي. اللي عنده العيال في المدرسة ما عنده ما يدير والله العظيم. المهم انا مشيت غير على نهار وجيت وجبت الوالدة وشاركت معكم هاد الاجواء ديال الربيع والجو غزال. شوفوا الماء ديال تبارك الله ديال السد كيفاش موسخ، حيتاش الماء طاح الشتا بزاف تبارك الله، بحال اللي بغى يعمر. شوف كيفاش الماء مخروض ماشي صافي. المهم شاركت معكم هاد الطريق والاجواء ديال الجبل، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. وإلا عجبكم الفيديو ديروا commentaire وفعلوا الجرس. ما غتخسروا والو اخوتي، ديروا فعلوا الجرس وكتبوا ال commentaire زوين. كاين الناس كيدخلوا ما كيديروا لا abonner لا commentaire لا والو، ما غتخسروا والو. حنا غير مجرد كنشارك معكم هكا، كيعجبني هذه الهواية ديالي، كيعجبني مرة مرة نصور الفيديوهات معكم وصافي. ما هي راه ما كنتخلص، ما كندير حتى حاجة الصراحه، غير كيعجبني انا الهواية ديالي هكا، كيعجبني نشارك معكم الاجواء ديال الجبل والطريق وفيما مشيت. اما انا ما واقفاش زعما على هاد القناة ولا غير كهوايه، هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا كنتمنى تكونوا على خير وبخير، ويدخل عليكم رمضان بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله نتوما وليداتكم وعائلتكم، ويدوز علينا رمضان بالخير وعلى خير، والله يقبل منكم الصيام والقيام ومنا ومنكم ان شاء الله يا ربي. وكنشكركم جميعا اللي دخل عندي، كنشكر كاملين كنشكركم. شوفوا على اجواء ديال هاد السد غزال اخوتي، شفتوا والله الا المنظر زوين مباشرة كيحمر. سبحان الله، هذا معدنوس غير الحسن. ايوا جي قطع لي هاد العام، غنشري شي انا المعدنوس الحريره، غنديها غير من هنا من الجبل ونديرو في الفريغو. شوفوا تبارك الله هاد التفاح كبير، يجي الصيفية يكون كبر. دابا عاد هو الشتا تبارك الله، الشتا اللي طاح. شوفوا الماء، شوفوا التفاح اللي طاح باقي ستيت مسكين كيطيح. هانتوما شوفوا ستيت وكيطيح ما شاء الله، كيبقاش التفاح فيه. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله. الريح هو اللي كيطيح هاد التفاح. واش غندير له؟ عندي ما ندير له. والله الا خصني فليو. شوف فليو غزال، الريحة ديالو كتحمق، كتعجبني انا فليو نلقم به اتاي. لا ما تقلعش الحسن، واخا نعملو ما تقلعهمش. ما قلعتهمش باش ما تتعداو. كيتعدوا مالهم دابا، كيتعدوا هذه الساعة ديال ما ياكلوش الراس هذاك ياك. ها خدامين. وخصو يتغسل. دابا هادو الراس ما يعملوش. سبحان الله، يسمبلوا ياك. كتشوفهم على ثلاثة ماشي ما سبحان الله، هادو هما اللي كيبيعوهم اللي يقولوا البصله خضاريه. بصله خضاريه. عرفت رشتها الماء باقي تبارك الله مقلت بطاطا هادو باقيين منورين يباون، باقي ما عملوش بزاف ياك. انا غادي نمشي نقطع راسي هذيك المعدنوس تتسالي نتاعي. من هنا نبدا قطعت شحال صافي دابا بركة من هنا قطعت هذا بركة. شوف الصبر دينا هاد الفلاح، دار هاد الفلاحة. بدا الشيطح الحسن، يلا والله الا بدا الشيطح. انا طالعه، شوفوا انا ماشية بالحفه، ما غنوريكمش رجلي راه ماشية بالحفه هانتوما، ولكن الارض راه اخوتي ما فيهاش زعما. يلا الحسن يلا يلا يلا، وقطعوا ما قطعت حاجة. هاك القفه سمحت فيها راه هي الحسن، راه هي جيبها. شوفوا ها هي المزاحه، شوفوا المزاحه تبارك الله. نعم ديرها تما مصطفى، ديرها. شوفوا تبارك الله، شوفوا ما شاء الله. شوفوا المزاحه اللي ما يديرش في الجبل، قال لك الجبل ما كينجح فيها والو. خصكم على المدينة. ها البربه هي عم سيب نقطع هنايا، شكون عياكل البربه؟ ها شوف البربه، شوف البربه عم الحسن علاش كتقطعوا البربه وتخليوها مسيبه؟ والحسن يما ياك يما كدير هذا الروينه. شوفوا هذا الكباري، شوفوا حنا كنقول كباري، كاين كيقولوا مكور. الزهر كاينه تبارك الله. شوف الشيبة تبارك الله، عاد نقطع الشيبة، ولكن الشتا شوفوا الشتا كيطيح، شفتوه ها هو كيبان لكم كيطيح في الكرنب. ها تبارك الله ما شاء الله الشتا كيطيح، وانا بزقت لا ماشي انت جالس الشتا وانت سير بحالك، سير ضلل، سير بحالك، سير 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 سير، ما تبقاش هنايا، سير. الله الله الله، هادي اللي يقولوا مرتلوج كيديروه مع الحليب. بحالك اجي. شدات تما الباب عليا، شد حل الباب. ويلي ويلي ملي غندوز انا دابا نمشي نجي الجهة الاخرى. شدات الباب خلاتنا هنايا في وسط الشتا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الشتا، شوفوا الشتا خوتي، شوفوا شوفوا. هذه غير الشتا تبارك الله سمحات فيا، شدت عليا الباب. شوفوا شوفوا دابا انا بزقت. الله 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 الله، بزقت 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 تبارك الله ما شاء الله. حل الباب يما، حل الباب، حل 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 الباب. شتا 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 والبرد، شتا والبرد تبارك الله. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا تبارك الله. هاي حصلنا بهاد الشتا، حصلنا الصراحة. جيت ندي على الوالدة باش تصوم معايا رمضان. دابا شوفوا تبارك الله الشتا ما جبناش منين ندوزو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الله يرحمنا قد النفع يا ربي. يعني شوفوا شوفوا هذيك كتشرشر في الارض. اوه هذه عاوتاني درت قبيلاتي ساعة كتشرشر في الارض. شفتوا هاد ما مخيرين هادو مزيان التدواش ومزيان التصبيك، كيخرجوا الحوايج كيشعلوا ظهيره.